ويحمي كل المستثمرين. أنا أعرف، كنت في قطاع السكن ومن بعد قطاع السكن القطاع التجاري، فيه تذمر تاع بعض الأشقاء من بعض المعاملات. المعاملات هذه ننسوها خلاص. الجزائر الجديدة اللي نتكلم عليها جزائر العرق، جزائر الشفافية، جزائر تاع الناس اللي مالهم حلال. كما أكد رئيس الجمهورية.